السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon، رانا ولينا بعد غياب طويل. على بالي بزاف بعثوا لي messages يقولوا لي وين راك زكي، وين راك مكسبان، وين راك contenu تاعك، وين راك، طلع علينا برك، ضرب علينا طلة. راني جيت نضرب عليكم طلة. يعني فهمت. Bon، هي ما كاينش اللي يحوس عليا. على كل حال، عندي واحد الجغمه تاع les abonnés، واحد الفسايت، واحد الجغايم تاع les abonnés، ما كاينش اللي يحوس عليا. الناس المشهورين هما اللي كيغيبوا يحوسوا عليهم، يخليهم des commentaires، يبعثوا لهم des messages وراك منا منا. انا ما عنديش، انا تقيبس وما كاينش اللي يجيب لك خبر. يا يخطفوك، تحرق ولا تقيبس، ما كاينش اللي يجيب لك خبر. لا، مازال ما الشهرة مازال كاع. Bon، عيد مبارك علينا وعليكم. على بالي بلي retard، على بالي بلي العيد عنده 5 سنين من اللي فات، وانا هذا وراني جاي. الناس كملت صيام تاع شوال ودخلنا في شهر اللي مورا قريب العيد الكبير، وانا هذا وراني جاي نقول عيد مبارك. Bon. مزين نهار اليوم، صحة عيدكم. مزين نهار اليوم، مبروك عيدكم. Bon، في هذا الفيديو ما راح ندير والو، ما راح نكونوا لا معلومات، ما راح تكون فيها لا طلع هبط لا والو. جينا نناقشوا معكم الملخص تاع رمضان 2025. رمضان 2025 كان غريب شويه، توجه في الشتاء. الحمد لله، يعني على كل حال فات في النهار قصير شباب، الصيام يكون خفيف، ولكن فيه واحد صوالح ملاح. Bien sûr فيه غير صوالح ملاح، ما راحش نقول فيه صوالح ملاح اللي ماشي ملاح. بكري كانوا في الصيف كانوا يجيو فيه شي صوالح ماشي ملاح. ما راحش نهضروا على الصيام، ما راحش نقولوا على العطش ولا لا لا، راح نهضروا على الصوالح اللي كانوا في الصيف ناقشوهم بالخف. راح نهضروا على صوالح رمضان تاع الصيف كيفاش كان. الناس اللي تحصيل اللي كانت تصوم في الصيف، الشبيبة تاع التسعينات يحصوا عليها، الشبيبة تاع الالفينات لا، اللي صاموا في الشتاء خلينا يريحوا à côté، جبدوا ديروا شي كراسة وريحوا à côté تفرجوا برك. ورمضان كي كان يجي في الصيف كانوا عندنا واحد الافات، واحد الناس اللي كي تلحق عليهم 6 تاع العشية لغاية 7، كتبقى ساعة المغرب. المغرب كان يأذن 8 وشي، ماشي 8:15، 8:30. الشبيبة اللي كان يغلبها رمضان كي تولي 7 الغد يقول لك صايم وكذا ولينار les accidents مضايق. ولكن الحمد لله رمضان 2025 ما جاوش فيه هادو الصوالح. كانوا هذوك الشبيبة اللي يلبسون هذوك العبايات، تحسبها شي جلابه تاع شي واحد راه خارجه بها، تيبو لابس العباية هذيك تاعو في الطابوري 5 6 تاع العشية غاد كي يبرد الحال، تيبو دايرين طابوريات ومريحين برا. Bon، هذاك الوقت كانوا يلعبوا دومين ولا تيبو يلعبوا ضامه ولا، ولكن المشكلة كانت في ديك العبايات اللي يلبسوهم. بلا ما نهضروا على الناس اللي تخرج التيو تاعها وتخرج تروزي برا باش بينقي ولا ما برك. نهار طوال عليه، كي طوال عليه النهار من 6 وروح غاد تبان له باش يخرج يروزي برا عند الدار. هو ما بيش باش ينقي بيه، باش يفوت النهار. طول عليه النهار يقعد يدير هكا. Bon، هذه العفسة كانت كاينه في 2000 رمضان 2025، كانت كاينه هذه العفسة تاع الناس شي تبان لهم واحد باش يشري مطلوع، واحد يسكن في ولاية يقول كان الولاية الفلانية باش نروح نجيب مطلوع. كانت كاينه واحد العفسة في رمضان كي كان يجي في الصيف، تلقاه يقول لك بديني واحد الولاية الفلانية باش نشري الشربات، بيعوا شربات تاع بوفاريك. واحد شوية من وراها يقول لك راني هابط لتمنراست باش نشري تمر، في يبيعوا ثم تمر شباب. هذو الناس اللي يغلبهم رمضان، وما بين التمر لو تخرج لهنا التمر كاع كيف كيف، تروح تشري منها تمر، تشري شربات، تشري غازو، تشري jus، تحب ترجع لدارك في 5 دقائق. ولكن لا، ما كان يغلبهم رمضان كانوا يديروا كيما هكا. بعد ما يكمل من تمنراست واحد شوية يقول لك طالع الولاية الفلانية باش نشري قلب اللوز، يبيعوا قلب اللوز ثم شباب. بعد ما يكمل ثم قلب اللوز يقول لك راني رايح هكا جيت تاجنا تاع على برا، يقول لك راني نروح نجيب اللبن، يبيعوا اللبن شباب. المشكلة تلقاهم قاعدين مع شي يقولوا واش، يقولوا وين نروحوا وين، والله ما على بالي، واش رايكم نروحوا للبلاصه الفلانية نجيبوا الشربات، يبيعوا الشربات تما فلانيه. يقولوا والله c'est vrai، والله يبيعوا شربات تما، الشربات شابه. هي ما كان لا شربات شابه لا والو، الشربات كاع كيف كيف. بو مسكين صايم يحوس يقتل الوقت، نهار طويل، نهار تاع الصيام كان يبدا من 3 حتى 8 تاع الليل، 8 يأذن المغرب. كان نهار طويل طويل ياسر، كان نهار فيه يومين. الصيف هذا الوقت اللي رانا نصومو دروك في الشتاء، هذاك الوقت تضربو fois deux صاحبي، النهار ما يبغيش يخلص. تروح تخدم وتعاود ترجع، وحشية كي تجي تقيل، وكي تقيل تنوض تروح تضرب دورة تفوت على كاع الولايات اللي نحكي لك عليهم هادو، تروح تجيب اللبن من جهة والتمر من جهة والقلب اللوز من جهة والشربات من جهة، وتعاود ترجع وتصيب النهار مازال ما خلاص، مازال شي 4 سوايع ولا 5 سوايع تاع صيام. على هذا تلقى هذوك الشبيبة تاعنا في هذاك الوقت يديروا كيما هاك، تلقاه يديبلاسي من ولاية لولاية ويعاود يرجع ويجيب، تسيبو يقضي في قضيان وخضره بطاطا من جهة، والنهار مازال ما خلاص. هذوك هما الناس اللي كانت تصوم تاع الصح. اما الشبيبة الفرويتي تاع قصر، الشبيبة تاعنا تضرب تاع الالفينات، يقول لك راني نصوم، نقدر نصوم. يقول لك انا بديت نصوم اللي كان في عمري 12 عام. 12 عام تاعك اللي كنت تصوم فيها مع 12 عام اللي كنا نصوموا فيها، والله ما كيف كيف. يا عبد الحل هو الصوم فيه. مازال الله يلحقك لهذاك الوقت تاع الصيف وصوم في وقت الصيف ونشوفوك كيفاش تصوم. لا جداك القلب ينجبد لك اصاحبي وانت صايم، ما يجي كنا ذاك الوقت ما يجي يخلص عليك رمضان صاحبي، يبقى في غير الكادر. الصيف، سخونه، طل صايم، يحطوا لك الطابله تاع الفطور، تشرب غير الشربات وتنوض. اذا كنت انت انسان سمين راح ترجع عندك la taille رشاقه، راح نصفو منك واحد 60 كيلو ولا، واذا كان انت فيك واحد 60 كيلو ولا ما يجي يخلص عليك رمضان راح نلقطو فيك واحد 10 كيلو هكاك ولا، فاهم؟ واحد 10 كيلو هكا صافية تاع عظم وحدو sec، غرام تاع اللحم ما يسعش فيك، والشحمه bien sûr ما نهضروش عليها، هذيك تروح في الصيف تكون ثاني. بلا ما ننساو الشبيبة اللي ندير شرطه في راسو قبل رمضان، ويجي رمضان النهار الاول تاع رمضان تخرج برا، واش هذا؟ تلقى الله يبارك ضرب لك تحفيفه simple، الله يبارك، يكون بلا لحية النهار الاول تاع رمضان، تلقاه طلق اللحية يضرب السواك، يقول لك اتقي الله صاحبي اتقي الله. تجي تهضر مع شي كلمة ولا يقول لك استغفر الله، اللهم اني صائم، راك فاهم؟ ولا دخل رمضان شفت يقلب الفيستا، وهي حاجة مليحة كون يتم فيها، الله يبارك ما شاء الله، نتمناو لك هذا الشيء، نتمناو لبعضنا كاع هذا الشيء. ولكن علاه كي خلاص رمضان النهار الاول تاع العيد حتى تلقاه شرط الله هنا صاحبي، موسيقى في الودن، يقول لك خلاص صاحبي خلاص راح رمضان، c'est bon روح normal. في رمضان سما ما يجوش هذاك الشيء ودوكا يجوز. بلا ما ننساو هذاك كامل عندنا واحد انسان نعرفو، هذاك اللي 30 يوم تاع رمضان كامل يديها راقد، يضربها برقده من النهار الاول تاع رمضان ما ينوضش حتى النهار التالي، تيقولوا حتى غدوه العيد، حتى كي ينوض يقول لك صاحبي هذا رمضان والله غير فات يجري، والله ما حسينا به كامل. صاحبي كيف تحس به؟ تلقاه في السحور قاعد يتسحر ويقول لك كول الدلاع مليح مليح العطش، يعطش ذاك الانسان اللي يدور اللي يروح يخدم، مش عارف انا يدور يبوجي تقدر غير كيف تعطش. لا ما ننساو بكري هذه كاينه، سوا في رمضان تاع بكري ولا سوا رمضان تاع 2025، الناس اللي كينولوا في الشك كامل يقول لك هو حنا كوغي ما نصوموش غدوه، على بالكم ما نصومو ما غد، انا عندي صوالح نفريهم، انا مازال ما قضيتش، وانا مازال ما حففتش، وانا مازال ما درتش، ويزيدونا نهار نربح هذا النهار وما كش ما نقضي فيه صوالحي، وتلقاه في ليلة الشك كيما هكا. فإن اللجنة الوطنية لرصد الأهلة المجتمعة بمقر دار الإمام في المحمدية تعلن أن يوم عيد الفطر أول شوال سنة 1438 للهجرة يكون يوم غد الأحد. أوه مليحة مليحة على بالك مليحة، راح نصومو غدوة على بالك مليحة، راح نصومو غدوة. كوغي صومنا مغدس، يا صومنا غدوة، يا صومنا غدوة والله بصح. حاجة ثانية في رمضان تاع بكري ورمضان تاع ضروري، أي واحد في رمضان الحفاف تلقاه يبيع القلب اللوز، mécanicien يبيع الزلابية، électricien يبيع السيجار. حاجة اللي كانت بكري وماهيش كاينة دروك نقصت شوية، ماهيش كيما كانت، ماهيش كاينة la chaîne على الكوفر كيما كانت بكري. كنا بكري واحد الوقت لازم دير la chaîne، كانت الناس كامل ما كانش اللي يبغي يحفف، كل واحد يقول لك انا نحفف النهار التالي تاع العيد ولا النهار اللي قبله، باش نهار العيد نخرج شباب. هما الناس اللي يديروا لنا l'encombrement، يديروا لنا الزحمة عند الكوافير، تلقى راك لازم تروح عند الكوافير وتدي ticket ودير rendez-vous، وساعدك يا ساعدك اذا كان عندك العرف عند الكوافير، اذا ما كانش عندك العرف عند الكوافير صاحبي قعدت. اذا كنت انت abonné كنت fidèle عند الكوافير وما خدعتوش jamais، خدعتو وخنتو رحت عند واحد اخر ولا يدير معك يفوتك، ثم راه عندك العرف و ها. انا من بكري في هذه العادة نحفف ب4 ايام ولا 5 ايام قبل العيد، éviter كاع داك الزحمة، ما يهمنيش هذاك النهار تاع العيد الا كنت نخرج صح منور وخلاص، ماشي شرط نخرج منور، لا بغا معمر. نكتة شابه غامله. Bon هذه هي الشبيبة والرياضة تاعنا، هذه هي كان ال sujet تاعنا خفيف ظريف، هذه هي ماشي ندير وتنجي ندير لكم فيديو. يلا الى عجبك الفيديو تاعنا j'aime commentaire partage، اذا كان اول مرة يخرج لك الفيديو تاعنا abonner، مزكين تفاعل اودي قصدي مزكين معلومات مفيدة نحطهم لكم ورا رمضان ان شاء الله، نعاودو بقوة. هذا مكان، peace.